صباح الخير يا العميرات، يا الحباب الزينين، يا العائلة تاعي كعور راكم يا حبابي يا ناسي. راكم تشوفوا طولت، راني نطول شوية عليكم، ان شاء الله يا ربي تسمحوا لي، وان شاء الله يعني تعذروا لهاد الموقف هذا شوية اللي راني على جالي راني نطول في الفيديو. هي ما كاين والو، جوست ان بو دو بوز. فوالا حبيت ندير شويه استراحه باش نعاودو نوليو بالنشاط وبالحيويه. واش راه تكونوا كامل بخير، واش راه تكونوا بصحتكم، وكي نتوما كي العائله نتاعكم، كاين الناس اللي راكم تحبوهم يحبوكم، هي كامل كاع باش نقعدوا نهضروا هي الصحه. بون البنات هنايا نبداو كيما نشوفوا هنايا اللي هاد الزاوج هدايا شحال مره نحب نهضر لكم عليه، مي كتن جديد راهم عندي واحد شهرين برك راه عندي. Les inséparables يسميوهم، وهو سي ان فيشور. فوالا سي ان اوازو، ماشي هادو لي بيروش، هادو لي بيروش اللي موالفه نوريهم لكم. هذاك الزاوج هادوك يا البنات دخل عندي وحده، ما شريتو ما رحت جبتو ما والو، كنت دايرته في هذيك لا بتيت كاج روج هذوك اللي شفتوها. من بعد كي شفتو هكذا كيزغد بزاف ويغني وكاع، شريت له هاد لاكاج هذه الكبيره، كان فيها هاد لاكاج صغيره، ومن بعد شريت له هذيك لاكاج كبيره. مي واش نقول لكم واش عليه الكلام، يدير في السوق يفي 500 ميل. ومن بعد هنا البنات نوري لكم هنايا القضيان اللي قدني نقضيه في لا سيمان. لازم نعرفوا باللي كي نقضيو ما نقضيوش هذاك تاع كل يوم كل صبحه روحي جيبي كيلو، روحي جيبي رطل، روحي جيبي، هذاك راه يعيي وراه يتعب، سورتو دركا راه يدخل حتى شويه سخانه كاع. دونك ما نقدروش نكونوا هكذا ديما في المارشي وكل يوم هذاك الراجل روح جيب لي، روح شري لي، روح ولي بالساشيات. اوطون واحد يقضي قضيانو تاع لا سيمان. كاين مالوغوزمون يحسبوا باللي قضيه على سيمان يجي غالي، نو نو، او كونترير هذاك هو اللي يجي رخيص على هذاك القضيه اللي نقضيوه كل يوم. شوفوا هنايا شريت هنايا 4 كيلو جو كخوا تاع طوماطيش، راهي دير 5000. فوالا راهي دير 5000. كيما نعرفوها اوني دي كرون كونسوماتور، اون كونسوم بوكو لي طوماط هكذا في هاد لا سيزون هذه تاع الصيف. وفوالا الطرشي هنايا كيما نعرفو نديرو تكتوكه نشويوه اون سالاد، راهي سخانه. دونك ما يلزمنا غير هادو. انا كان بقالي شويه من السمانه اللي فاتت، دونك زدت غير هاد الفتايت هادو. هنايا تانيك فوالا الحار كيما راكم تشوفوا حنايا تانيك العرب هنايا لي زالجيريان اون كونسوم بوكو دو بيمون. انا ما ناكلوش، مي سي بلوتو ما ماري ياكلو يموت عليه. لوكا ما نقليلوش ولا ما نشويلوش 4 ولا 5 قرونه ما يعجبوش الحال. كي شغل الطابله هذيك فارغه. فوالا وشريت هنايا بون الخيار كيما رانا نشوفوا فيه اللي نستعملوه وناكلوه بزاف في الصيف اون سالاد وكاع. وهاد الزروديه هذه بون كيما نعرفوا الجواز ماناش ناكلوه بزاف، دونك سي توجور سي دي سالاد غابي، سي بوغ غابي هادي. ولا نديروها اون سالاد مغليه بالبيض بشويه بطاطا بشويه بسباس، راكم تعرفوا كيفاه. هنا ثانيك اون سالاد فيرت اللي ما تخطيش الدار كيما نعرفوها. بون واحد يشري جهدو، ما تشريوش فوق اللازم باش ترموها كاع، راس هكذايا كيما نعرفوها تخسر بزاف، تخسر فاسيلمون. دونك اوطون واحد يشريها غير شويه راس. هنا شوفوا الثوم هذه راهي ثوم شابه بزاف، انا نستعملها بزاف في لي بلا تاعي في لا كويزين تاعي. وشوفوا هنايا شابه السنه جات هايله، ماشي كيما كانوا هادو كيجيبوها. جو كخوا ميم لا راهي ils sont en train de l'exporter à l'étranger. الثوم تاعنا مي كوم مالوغوزمون راهي كوميم شويه غاليه. هاد الشويه هذا بون ب 30 ميل، سي كوميم بون جو تروف سي ان بو شير دو مومون اللي راهي حنا رانا نخدموها، حنا راهم يغرسوها بلوتو. و فوالا شريت هاد اللوبيا هذه الحمراء. سي فري بون بالك تقولوا بلي سخانه، نو نو انا جلاندور هذه راهي دير 15 ميل، 15 الفي 17 ميل، شريتها 17 ميل. دونك شريت هنا كيلو ورطل. شوفوا الحبه تاعها داخل شباب بزاف. دونك نديروها بالبصل والطوماطيش، نديرو بشويه تاع البقري الا كان عندنا، سينون بون سي جوست افيك اون صوص روج بصل طوماطيش. دونك هنا كي تقضيو قضيانكم تاع السمانه، المراه راهي عارفه روحها واش دير، تدخل لا كويزين تاعها راهي عارفه واش يلزم لها دير كوم منيو بور اجوردي، ماشي تبقى تخمم روح جيب لي روح شري لي.
هنا تاني الحشيش أنا تاني ما يخطينيش كاع هاد لي زعب. مي هنا شوفوا هنايا أنا عندي واحد الجار تاعي فريمون شوفوا شحال يعطينا، شوفوا شحال يعطي ربطه كيما هذه ب2000، ماشي كيما هادو كيدير لك زوج وريقات ويقول لك 2000. والنعناع اوسي. دونك انا عندي المعدنوس القزبر والنعناع سي فري اللي نستعملهم ثانيك في الطواجن تاعنا. هنا شريت الرشته ونديرها في الكونجيلاتور نهار اللي نسحق وكاع ما نضرش نقول فوالا روحوا شريو لي. هنا البنات كنت هضرت لكم بزاف على هاد المعارك هادو، جاني بارلي سور لي مي زونسيان فيديو. دونك انا نشري هكذايا المعارك هادو ونحطهم سورتو كي نحب ندير المحاجب فريمون سورتو رانا الصيف وكاع. دونك سي تري بون بور جوست بور ان ريبا فاسيل وكامل في الفطور فاسيل ما بون الفطور العشاء شويه متقال. فوالا دونك نشريهم هادو ونحطهم وكي ندير المحاجب كيما اليوم راح ندير المحاجب. ما حبيتش نوري لكم باسكو راكم تعرفوا ديجا لا روسيت، تعرفوا كيفاش نديرهم. جي با فولو ندير لكم لا روسيت كومبليت. هنايا شوفوا العكري هنايا العكري تاع رمضان خلاص لي والفلكحل خلاص لي. مي باغ كونطخ لي زوطخ زيبيس هذوك اللي وريتهم قبل رمضان مازالوا لي. دونك خصني غير العكري والفلكح. شوفوا هنايا كيما البطاطا نعرفوا حنا لي زالجيريان نو سوم دي غران كونسوماتور دو بوم دو تير. شوفوا هادي كاع هادي وين تروح لي فريت. انا عندي بنتي سي اون في كي تموت على لي فريت. مو جو سوي با فريمون انا ما ناكلش بزاف ما نحبهمش بزاف. تحب هي تقولي ماما ديري لي زامبورغر لي بانيني وكامل. وراهي مع الحفيظه رايحه تجوز البي ام دون كلكو جور. دونك شويه على بالكم يفو ماهيش تاكل كاع. دونك ندير لها لي فريت هذوك باش تقوض روحها شويه. كما رانا نشوفوا هنايا البصل ثاني البصل ما واش غالي يفي 25 دينار 2500. دونك هذا داني كيكون عندنا في الدار نخبيوه نحطوه باش نستعملوه. وراهو الدلاع بيان سور مازال كاين دلاع. شوفوا الدلاع تاعنا شباب و اليت انفلوبي هكذايا. واحد ما يحبش يشري دلاعه كومبليت وكاع يشري هكذايا حاجه جوست ان بتي مورسو و هما بون فوالا او ليو دو الجوتي pour une famille, je ne sais pas, de quelques personnes. Donc, je sais pas, 20 000, un truc comme ça. وعندي هاد لي جو هادو اللي ما يخطونيش في الدار تاع بنتي. جو نسي با بوركوا كال ام سا. هاد لي جو هادو تاع 10 دينار. جو سي ميم با سكيا دودون. دونك تحبهم كي تكون هكذا تقرا وتحفظ وكاع تحب ديما يكون عندها ان جو. دونك جو لا بريف با. Je la prive pas. Je lui achète هكذايا 10 15 نديرهم هكذا في الفريغو وكي تعطش وكاع تحب تشرب تروح elle va prendre تدي هكذا une boîte وتشربها. فوالا تو سا سي بور ما في سي با بور موا. وعندي هنايا البنات هادي جو فو كونساي داشتي هاد لو فوا هذا دو بولي. سي اتونسيون سي تري بون بور لا سونتي. و فوالا نقدروا نديروه ببصل وطوماطيش سورتو اون صوص. سي تري بون. ولا ديروا شويه هكذا شويه تاع الحار et vous le mangez بصحتكم هايل. دونك تو سا انا جو ميتر دو كوتي. سا سرا با بور اجوردي بيان سور. نديرو دو كوتي ونالي نسحق مون الصباح كي نوض ما بقاش نخمم واش نطيب واش ندير وكاع. نروح ديريكتومون لا كوزين تاعي الفريغو تاعي الكونجيلاتور تاعي ونصيب واش نطيب. تخلص لا فيديو نقول لكم بقى على خير. يا الحرين يا الحرات.